يا حرام. منين عمي؟ شو بدك اغراضك؟ امانات يا اختي. هلا وقت امانات. هلا بطلع لك اياهم. روحي. هلا جاي تاخذيهم معي. طلعوا. الحمد لله على السلامة. طلعوا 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 طلعوا. الحمد لله على السلامة. طلعوا طلعوا. وين بدكم تروحوا انتم منين؟ اطلعي اطلعي روحي على دارية. ما في حدا. يلا رح نطالع لك اياها. تفضلوا. شهادة. رح نطلع. شو بدك؟ لك روحي يا عمي. ما بدك هوية. ما حدا بيقول لك شيء. روحي. لك ما بدك شيء. روحي يا عمي. روحي. الله اكبر وعزة الله. الله اكبر. هلا رح طالع لكم اياهم. رح طالع لكم اياهم. لك روحي يا خالتي. انزلونك على الامانات. روحي يا خالتي. روحي روحي روحي. لك روحي يا عمي. روحي. روحي يا عمي. روحي. لك لا تخافي. ليش خايفة؟ لك راح بالشارع الاسد سقط. ليش خايفة؟ سقط. راح. ما ضلش بالشارع. سقط سقط سقط. هذا الدولة. هذا الدولة. بدنا نطلع